السلام عليكم يا أهل الكهف. السلام عليكم خوتي، معكم سي أسد. Bon bref، جيت برك باش نوضح واحد الأمورات هكداك. راني نشوف واحد les vidéos راهم يدورو، راني نشوف واحد التصاور راهم يدورو، ماشي هكدا ماشي هكدا كاع ماشي هكدا. نتوما مسلمين زعما، مسلمين ماشي مسلمين، نتوما كفار نتوما من الاخر يا. Bon premièrement، vidéo هذيك ديال اللي كان يطبطب في الدار صوالح ودا هكدا هكدا، بدا يعيط ما عرفتش كان يدير هذاك كاع سنين في باطل، parce que في الدار هذيك ما كان حتى واحد، ni انا ni اللي كان يحوس عليه ولا اللي كان يحوس عليها. دوك ديدين عندهم مشاكل مع دارهم ولا مع فاميلتو ولا مع صحابو ولا، الله يسهل عليه، انا ربي معاه ربي معاه وربي ان شاء الله يفتح له كاع المشاكل ديالو هكذا. هذا اللي فيلمه اللي كان معاه فيلمه هذا كان حب يدير شغل الحركة عفسه هكذا باش ما فهمتش، بس على بالي شكون يا روجي، انا خوك شغل قادر على اساس شغل انت قدامنا، بصح انت ماشي انا اللي نقادرك كاع، parce que علاش مور الفيديو هذيك تمتم جا السناب ديالك تحلبت لك شكون، راك فاهم. Bon انا وليت حومتي مديدوش على كل حال، كي نروح لديدوش ساعة نتلاقى زين نهضر معاه وماشي مشكل. Bon bref، كان واحد التصويره واحد اخرى دوكا زادو بعثوها لي بلي التصويره اللي كنت دايرها في الانستا تاعي، دوكا يا اخي الانستا تقبولي داولي لي كي الانستا كي فيسبوك، الله يسهل عليهم ربي يجيب ما خير ان شاء الله. المهم شفت واحد التصويره بلي واحد الطفلة مصوره معايا وكتبوا شغل، كتبوا اسم مرديدين وكتبوا سياسة. ربي يهديكم ان شاء الله وربي يثبتكم ان شاء الله في الاخر، لا خاطرش vrai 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 راكو ديروا فيس vrai ماشي كاع هما ماشي كاع من الحرام، حرام نتوما ماشي مسلمين. ما تقوليش انا مسلم انا كذا، انت ماشي مسلم، انت كافر يهودي انت من الاخر يا فاهم. Bon ديدين كي راح تطبطب في الدار هذيك نلقى حتى واحد على كل حال، انا عيطوا لي retard باش جيت. Si كان واحد النميمة، احنا على بالنا شكون على كل حال، بصح يجي نهار، يجي نهارك انت، يجي نهارك، شفهم مليح شنو نقول لك، على بالي بلاك تسمع فيا. انت عيط لديدين قلت له بلي voilà مرتي راهي تما ولا فايس هكذا، بعد طفل حتى ولا يطبطب في باطل هكذا. دوك اذا ديدين عنده مشاكل مع دارهم ولا مع فاميلتو ولا مع جيرانو ولا، الله يسهل عليه ربي يحلل ولا ربي يسهل عليه، انا ما يدخلونيش في الوسط، انا ما عندي علاقة مع وحده اللي تكون زعما هكذا مع واحد، ni ما عندي علاقة مع حتى وحده شغل لي. Bon انا نهضر spécialement على فاميل ديدي، نقولوا انا نهضر بالاسم ياسمين، كما كنت تقولوا ياسمين كانت في الدار هذيك، كان كانت في الدار هذيك كان هي فتحت هذه الاولى، وكان كانت تما وكان ما على باليش كان ما خلاصش هكذاك، كان صرا مشاكل بزاف والاخرين هكذا. نتوما كو حابين ديروا نميمة ولا على باليش انا كيفاش راهي تمشي كاع وحدكم، انا نقول لكم ربي يهديكم ان شاء الله، وربي ان شاء الله ربي ان شاء الله ربي ان شاء الله يغفر لكم، ما يغفر لكمش parce que على بالي بلي ما يغفر لكمش، parce que هادو هما العفايس اللي كديروا فيهم vrai ماشي ملاح vrai عيانين. وكما يقول لك كان واحد الامورات هكذاك راهم à huis clos، راهم يدوروا à huis clos اللي هما هادو اليامات تبداو تعرفوا غير بالعقل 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 بالعقل، parce que صوطاو لي الانستغرام ديالي، صوطاو لي الفيسبوك، ما عندي حتى حاجة نقدر نكومونيكي بها، عندي انستغرام بصح شغل يديروا غير شغل les amis la famille، طاب طاب appel reçu envoi reçu، راك شايف هذا ما كان. Sinon دوك غدوه ان شاء الله واحد راح يتبرع لي بواحد الانستغرام vrai antique معمر شوية لاباس، نقدر نسوايبي ندير swipe دوك الصوالح هادوك، ومن بعد كي نجيب الانستغرام هذاك عندي واحد الفيديو لازم نهضرها باش نتوما دوكا نتوما باش تعرفوا الحقيقة، يقول لك لازم تسمع منه ومن هكذا. واش صرا بيني انا وبين ديدين اللي هو يسقسي لي حبيب يفهم، يقول له ليه هو يحكي له واش كان واش ما كاش هكذا. و هذوك الدعاية تاع مرتي تاع bon انا هذاك اللي دار الفيديو بلي ديدين جا طبطب وصوالح، من تحت داروا الانستغرام ديالي انا تبيراطيت عندي 3 ايام، داروا la voix ديالي من تحت بلي انا كنت نهضر بلي voilà باست معايا وصوالح وكذا من دوك حنا هذا عرفنا شكون انا هضرنا معاه ونحى الفيديو هذيك. دوك ما باش est-ce que كان واحد اخر تيليشارجيها تحطها ولا عندك مازال ما حوسش. المهم انا نقول لكم بلي هذيك la voix ماشي ديالي، ماشي علاقة كاع مع ديالي، هذا باين بلي. داير live هكا. المهم حب يخرجها كيما ديالي وما قدرش. المهم ما عليناش. ومن بعد شفت واحد التصويره موراها تانيك، نحاو التصويره من الانستغرام ديالي القديم وداروا زعما كتبوا ياسمين vs شاهين vs ياسين. الله يهديكم خوتي، الله ربي ان شاء الله يغفر لكم واش راكم ديروا. راكم ديروا في النميمه، هذه كاع نميمه ماشي مليحه. ميكونش كاين بيني وبين طفل تقعد avec، تقعد مور السيطار، ماشي obligé تعرفو. دوك مازال ما فراتش، لازم حتى نتفرا باش تعرفو واش كاين واش ما كاش. Sinon à part ça الحمد لله ça va. واني قلت لكم باللي la voix ديالي تاع الفيديو هذيك ماشي ديالي. الدار كي كان يطبطب ديدي ما كان حتى واحد، ni انا اللي كان لي هذا اللي عيط له قال له ما عنديش شنو ولا كاين تما. اذا عنده مشاكل مع مرته ولا مع دارو ولا، الله يسهل عليه، ربي يحضن له ولا ربي يسهل عليه. انا ما تدخلونيش في وسط هكذا. وغدوه ان شاء الله باذن الله عندي انستغرام جديد راح نفتحو، ماشي جديد يعني هو قديم بصح نديرو باسمي ونضربو ب sécurité شابه تاع هكذا باش واحد ما يقدر يديهولي الخطره الجايه ياك. وغدوه ان شاء الله نتلاقاو وانا نديرو فيديو شابه وهكذا باش اللي حاب يسقسي يسقسي ون répondi على كاع واش كان واش ما كاش. وهذا ما كان، تهلاو في روحكم خوتي، الحمد لله كي راكم بخير. وغدوه ان شاء الله انا نزيدو نكملو الحصه على bang bang bang.